بالك بيضات دزنا المعقول. في هذا الفيديو ولا في هذا البارتي من الفيديو غندوي لكم على لي سيرو اللي كيكونوا منظفات للصدر، كيكونوا اكسبكتورون فلويديفيون ديال الصدر، كيرطبوا لينا الصدر باش كيحيدوا لينا الكحه اللي عامره اللي كتكون فيها. المهم انا غندوي بمصطلحات اللي غادي تفهموني. كيحيدوا لينا التنخيمه، يعني السيرو اللي كتكون فيه السعال اولا الكحه اللي كتكون فيها تنخيمه، ماشي الكحبه العاديه اللي كنكحبوا ما فيها حتى شي حاجه، لا الكحه اللي كتكون صدركم عامر. دونك كندوي لكم على جوج المواد. كاينه الكاربوسيستين، فيها انفون اي ادولت، فيها للاطفال ابتداء من عامين، وفيها للكبار اللي هما كبار شارفين. دونك كيكون كيرطبوا الصدر. تيدير 12 درهم ديال الدراري الصغار، كيبدا من عامين. كنعطيو معلقه صغيره في الصباح وفي الغداء وفي العشاء. الا كانت الكحه عامره الصدر عامر بديك القيح بديك التنخيمه، دونك التنخيمه راها قيح في الاصل يعني ميكروب. دونك كما قلت لكم كاينه الماده ديال الكاربوسيستين، كاينه عندنا في برونكاتيول، كاينه عندنا في برونكوكود، كاينه عندنا في بزاف ديال السيروات اللي كتكون فيهم هاد الماده. يعني ما كاينش غير سميه وحده. الا ما لقيتيهش في الميكوسيل كاينه في كما قلت لكم هي في برونكوكود، كاينه في برونكوفلويد، كاينه في برونكاتيول. هادو من السميات دابا اللي عندي في دماغي. دونك نفس الحاجه، غير برونكوكود راه كاين فيه سون سكر وفيه سكر، يعني كاين ديال السكر. والناس اللي فيهم السكر ما كيبغيوش السيرو يكون حلو راه كاين سون سكر. المهم كما قلت لكم هذا الزرق راه كيكون ادولت، كيدير 18 درهم للكبار، والغوز راه كيدير 12 درهم ديال الدراري الصغار. موجود زوين، كينقي لينا الصدر. هو بين قوسين الكحه العامره كتبغينا نشربوا الماء مزيان بواحد الطريقه ديال القرعه تكون ديما حدانا باش كنرطبوا الصدر ديالنا، وديك الكحبه ما كتبقاش تضرح لينا في الصدر ديالنا، ودغيا كيتحيد هذاك الميكروب داك التنخيمه. هذه الماده الثانيه اللي هي امبروكسول كاينه في بزاف ديال السيروات. ها هي برونكوليبر خطير، عرفتي هذا برونكوليبر زوين كيعجبني. اللي جا عندي كيقول لي راه فيا كحبه عامره وفيها تنخيمه وهذه ما كتبغيش تخرج ليا ولا هذا، عرفتي كنعطيه برونكوليبر كيجي كيقول لي الله يرحم لك الوالدين. زوين. غير هو بقاو حتى الاخر ديال الفيديو نشرح لكم على شي حوايج في البارتي الاخرى في الفيديو. المهم كما قلت لكم كينقي لينا الصدر. كاين فيه حتى هو الكبار راه كيدير شي 48 درهم، ولكن راه قرعه كبيره اكبر من هذاك الاول اللي وريتكم. وكاين ديال الدراري الصغار تقريبا كيدير شي 28 درهم ابتداء من عامين، كيف ما قلت لكم معلقه صغيره في الصباح في الغداء في العشاء، ونفس الطريقه يشربوا الماء مزيان. هادشي اللي كاين. مهم هاد الامبروكسول كتكون عندنا في بزاف ديال السيروات، انا غنوريهم لكم دابا. كاين في فلويبرون، كاين في ميوكسول، كاينه في اوموكسول، كاينه في المهم كاينين في سيروات اخرين كما قلت لك السميات راه كيمشيو ليا من دماغي. هادشي اللي كاين. ها هي في اوموكسول وفي فلويبرون، كاينه في شي حوايج اخرين صراحه كاينين بزاف باش ما نتلفكمش نيت. ايوا صافي. المهم هادو جوج المواد، يا اما تاخذوا الماده ديال الكاربوسيستين يا اما لومبروكسول، راه كاينه انفون اي ادولت للكبار وللصغار. المهم ما ديوش على هاد البوطونه. كنمونطي في الفيديو الغد ليه وانا نتفكر قلت علاش ما قلتش ليهم واحد المعلومه، هو انه في هذا الفيديو انا بغيت ندوي لكم زعما غير على السيروات باش تعرفوا السيروات فاش كتبغيو تمشيو للفارماسي. راه كاين سيرو كيكون ديال الكحبه العامره، وكاين سيرو ديال الكحبه الخاويه. الكحبه العامره يعني فيها تنخيمه، وكحبه خاويه يعني ما فيها لا تنخيمه لا والو، غير كحبه مجهده. فتفكرت انني ما قلتش لكم انه الكحبه العامره راه غالبا كنحتاجوا فيها لي زونتيبيوتيك، حيت هذيك الكحبه العامره كتكون فيها تنخيمه كيف ما قلت لكم حاشاكم. فهذيك التنخيمه راه هي قيح، راه كتكون قيح. دونك الا ما خرجناهاش بهذوك السيروات اللي كيكونوا اكسبكتورون كيعاونونا باش كنخرجوا، الا ما مشاتش لينا كحبه بهذا الشيء راه كندير واحد يومين 3 ايام خاصنا نديروا لي زونتيبيوتيك. ولي زونتيبيوتيك اللي كنعطيو في هذه الحاله انا كندوي عليا انا كنعطي لاسوسياسيون اللي هي بحال اوغمونتان اللي فيها جوج حوايج، فيها لاموكسيسيلين وفيها لاسيد كلافيولانيك. عندك نيوكلاف، اوغمونتان، ماكسي كلاف، سافير، سوكلاف، هادو كاملين كيتسموا لاسوسياسيون راه هما اللي كنعطيو بحال هكا في هادشي. اولا ثاني حاجه اللي كنعطي هي الماده ديال ليفوفلوكساسين. الماده ديال ليفوفلوكساسين اللي هي بيوفاني، كاينه في زيفلوكس، كاينه في تافاني، كاينه في بزاف ديال لوفانيك، ايفوكس، كاينه في بزاف ديال في ميديكامون. كنشربوا وحده في النهار مده 5 ايام او 7 ايام حتى ل10 ايام على حسب الميكروب اللي عندنا او على حسب المشكل اللي عندنا. راه افيكاس
كنشربوا واحد الحبه في النهار مده قلت لك غير 5 ايام ولا 7 ايام، صافي الصدر ديالك كيخوى، حتى الا كان عندك شي حاجه في الصدر شي حاجه كتمشي. غير هو كما قلت لكم الا طولنا في الكحبه واحد 3 ايام ولا هذا وحسينا براسنا صافي ضرينا، غير ديروا لي زونتيبيوتيك. اكثريه ملي كتكون الكحبه اللي عامره. الكحبه الخاويه اغلبيه كنحتاجوا فيها لي زونتيستامينيك، مضادات للحساسيه اغلبيه. الكحبه اللي عامره اللي كتكون فيها كيف ما قلت لكم ميكروب خاصها شي انتيبيوتيك. المهم هذه معلومه بغيت نقولها لكم باش تعرفوا الا طولت فيكم الكحبه من الاحسن تمشيو عند الطبيب ولا سيروا لها فارماسي خذوا لونتيبيوتيك مع هاد السيروات اللي كيكونوا اكسبيكتورون كيكونوا كينقيو لينا الصدر. والله يجيب الشفاء. عاونوا شربوا الماء مزيان، خاصكم تبقاو تشربوا بواحد الطريقه ديال انكم باش ترطبوا الصدر ديالكم. الفيتامين سي والزنك هذيك خاصنا دابا راه كاينين فيروسات بزاف، نشربوا الزنك والفيتامين سي والله يجيب الشفاء للجميع يا ربي.